بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. ما شاء الله. وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك
ما شاء كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ما شاء الله. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار في جحيم. يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. ما شاء الله. الله. يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله في عمرك. لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.